مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للجيش الملكي المغربي الذي حدث معداته وقواته أمام التهديدات الأمنية التي تحيط بالمملكة خاصة من الجنوب من قبل جبهة البوليزاريو، بالإضافة إلى معادلة كافة القوى مع جارته الشرقية وهي الجزائر، ما جعل إسبانيا الجار الشمالي يتوجس من النمو المتسارع للترسانة العسكرية المغربية. كل هذا جعل المملكة بمثابة نموذج حي لعدة دول إفريقية والتي تريد نسخ التجربة المغربية في هذا المجال، وللأسف كل هذا يحدث وسط تكتم من إعلامي يثير الاستغراب. ولكن أنا في هذه الحلقة سوف أشرح لكم أهم نقاط تطور قوة الجيش المغربي وتداعيات نموه على المنطقة بأسرها، وهذا يدفعنا للتساؤل: كيف أصبحت التجربة العسكرية المغربية نموذجا للدول الإفريقية؟ وما هي أهم التطورات التقنية في الجيش الملكي المغربي؟ وأكيد أخطر سؤال وهو: ما مدى تأثير القوة العسكرية المغربية في المنطقة بعد التحديثات الأخيرة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المتابعين، خاصة الجدد منكم، بالاشتراك الآن في القناة، لأن اشتراككم مهم لتقدمنا ويساهم في تطوير عملنا. ونعود لموضوع حلقتنا والذي نستهله بما قاله ألبرت يولوكي موبيكيم المتحدث باسم الرئاسة في جمهورية أفريقيا الوسطى خلال مؤتمر صحفي بالعاصمة بانكي، حيث أكد أن الدولة تسعى إلى تنويع شركائها وعلاقاتها مع العديد من الدول، مشيرا إلى أن الرهان الأساسي في الوقت الحالي هو إعادة بناء جيش أفريقيا الوسطى. وفي إطار هذه العملية فإن أفريقيا الوسطى تعتمد على شركاء موثوقين من بينهم المملكة المغربية وروسيا، والذين حسب تعبيره ساعدوا أفريقيا الوسطى على تكوين جنودها حسب ما أفادت به وسائل إعلام محلية. المصدر ذاته نقلت عن المتحدث باسم الرئاسة في هذه الدولة الأفريقية قوله أن الرئيس فوستان أرشانج لا يخفي إعجابه بالنموذج العسكري المغربي على الصعيد القاري، واستعانة عدد من الدول بالخبرات المغربية في هذا الصدد بمجموعة من العوامل والأسباب ذات الطبيعة النظرية والميدانية. وفي استعراض لأبرز هذه العوامل قال محمد شقير باحث في الشؤون الاستراتيجية أن المغرب لا يقدم تجربته الأمنية والعسكرية للدول الأفريقية فقط، وإنما أيضا لبعض الدول العربية والخليجية خاصة قطر والإمارات وغيرها، مسجلا أنه قبل الحديث عن استفادة دول القارة السمراء من التجربة العسكرية المغربية تنبغي الإشارة أولا إلى أن العديد من النخب العسكرية لهذه الدول تخرجت وتكونت في الأكاديمية العسكرية المغربية، كما أن طبيعة التكوين العسكري المغربي إضافة إلى التجارب الميدانية التي ركمتها القوات المسلحة الملكية على امتداد عقود من الزمن والكفاءة العالية التي تميز عناصر الجيش المغربي تجعل من المملكة المغربية نموذجا يحتذى به في هذا الإطار بالنسبة للعديد من الدول الأفريقية التي ترغب في تحديث جيوشها وعصرنتها لمواجهة التحديات الأمنية والعسكرية المحدقة بها. وهذا التفوق العسكري المغربي في ظل وجود أنظمة عسكرية أساسا في المنطقة يدل على جودة التكوين العسكري الملكي، كما أن النموذج العسكري المغربي يتسم بسمعة عالمية خاصة على المستوى الإقليمي والقاري، وهو ما يعزز من جاذبيته ويفسر هرولة الدول الإفريقية إلى الاستفادة منه ومن تراكماتها المعرفية والميدانية، بالإضافة إلى أن طبيعة عدة دول ذات المناخ الصحراوي ترى في المملكة مثل الأسد الذي يحرس كل شبر من ترابه بكفاءة عالية خاصة في أقاليمه الجنوبية، وما يوجد بها من تحديات أمنية ضخمة تفوق التحديات الأمنية في أغلب دول الساحل. وتمرس عناصر الجيش المغربي على العمل في مثل هذه الظروف كلها عوامل تفسر هي الأخرى توجه هذه البلدان إلى الاستعانة بتجربة القوات المسلحة الملكية التي خاضت حروبا في مثل هذه الظروف وتمكنت من حسمها وتحيد الأخطار المرتبطة بها. وفي هذا الصدد يمكن القول أن نجاح الجيش المغربي في تحييد الخطر الذي كانت تمثله جبهة البوليزاريو المدعومة من الجزائر على الأراضي المغربية عزز هو الآخر من جاذبية النموذج الأمني والعسكري المغربي في التعاطي مع مثل هذه الأخطار بالنسبة لعدد من الدول الأفريقية التي تعاني بدورها
من تمدد التنظيمات والجماعات الإرهابية التي تهدد أمن واستقرار المنطقة. بالإضافة إلى ما سبق ذكره، فالرباط تعرف أهمية تعزيز التعاون مع الدول الإفريقية لمواجهة مختلف التحديات الأمنية التي تعرفها المنطقة، لذلك فإنها لا تتردد في تقديم إعانات ومساعدات لهذه الدول سواء بشكل مجاني أو في إطار اتفاقيات للتعاون. أضف إلى ذلك أن السياسة الخارجية المغربية تركز دائما على عدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول عكس بعض القوى الإقليمية الأخرى، وهذا عامل مساعد آخر يفسر سر الإقبال على استلهام بناء النموذج الأمني والعسكري المغربي. وفي هذا الصدد يمكن القول أن الأطر العسكرية المغربية أطر كفء ومتمرسة على الصعيدين الإفريقي والعربي، حيث خضعت الكوادر العسكرية المغربية بمختلف رتبها وتخصصاتها البرية منها والجوية والبحرية لتدريبات مكثفة في الخارج في إطار الشراكات مع عدد من القوى العسكرية في العالم، وأيضا في إطار المناورات التي يجريها المغرب بشكل سنوي مع عدد منها خاصة الولايات المتحدة وحلف الناتو، إضافة إلى المشاركة الفعالة للقوات المسلحة الملكية في بعثات حفظ السلام في العديد من مناطق النزاع في العالم. أضف إلى ذلك أن المملكة قامت في السنوات الأخيرة بتحديث ترسانتها العسكرية استجابة للتحولات والتغيرات التي عرفها مجال الدفاع والصناعات الحربية في العالم، حيث بدأ المغرب بدوره يؤسس لصناعة محلية للعتاد العسكري، وبالتالي فإن استعانة الدول بالتجربة المغربية هو تحصيل حاصل واعتراف بقوة الجيش المغربي وبنجاحه أيضا في العديد من المحطات. وما نستنتجه مما سبق ذكره أن دولة أفريقيا الوسطى تريد التخلص من الإرث الفرنسي والهيمنة الفرنسية، وبالتالي فإن دخول المغرب إلى هذا البلد من بوابة التعاون العسكري يعزز أيضا فرص التنمية فيه ويعكس تحمل المملكة لمسؤوليتها فيما يخص ضمان الأمن الإقليمي والقاري ومواجهة التهديدات الأمنية التي تعرفها القارة الإفريقية. كما أن الجيش المغربي لعب أدوارا مهمة في استتباب الأمن ومواكبة عدد من الدول في تحديث جيوشها على غير كوت ديفوار ومالي والغابون وغيرها. هذه السمعة الطيبة التي يحظى بها الجيش الملكي جعلت الإسبان يهتمون بالقدرات المغربية، حيث رصد تقرير إسباني حديث وجود تعزيز قوى القوى المسلحة الملكية لترسانتها الدفاعية والهجومية خلال سنة 2023 مع استعداد مرتقب لمواصلة هذا المسار في سنة 2024. التقرير الذي أعدته منصة ديفينسيا الإسبانية أورد أن ميزانية الدفاع المغربية عرفت زيادة كبيرة لعام 2024 حيث ارتفعت إلى 124 مليار درهم، ما يعني أنها ستواصل عملية اقتناء وإصلاح معدات القوات المسلحة فضلا عن استراتيجية تعزيز تطوير صناعة الدفاع الوطني. وأبرز التقرير ذاته أن مراجعة العقود الرئيسية التي وقعها المغرب في مجال الدفاع العسكري خلال سنة 2023 وكذلك المعدات التي تسلمها بالفعل خلال هذه السنة تبين أن المملكة عازمة على الاستمرار في هذه الاستراتيجية خلال 2024. وتحدث التقرير المعنون بالمغرب عزز قدرتها الدفاعية عام 2023 وسيتواصل تعزيز ترسانته في عام 2024 عن حصول المغرب عن صواريخ هيرماس الدفاعية وجملة مهمة من معدات الذخيرة وطلبات الحصول على 40 قنبلة موجهة من نوع AGM 154 سام من طراز جو والتي تخصص للطائرات المقاتلة F-16 بقيمة معاملات مالية تصل إلى 774 مليون دولار، سيجعل المغرب وسط قدرات كبيرة للغاية في الضربات الدقيقة بعيد المدى. وعرج المصدر ذاته إلى طلب المغرب نظاما إسرائيليا فتاكا وهو بوليس، والذي من المحتمل أن يكون المغرب في الوقت الحالي قد حصل بالفعل على أول بطارية له، فضلا عن حصول المملكة على طائرات سباي إكس الشبح مع نطاق تشغيل يبلغ 50 كيلومتر. وفي شق الصفقات العسكرية مع تل أبيب دائما أوضح التقرير الإسباني أن المملكة حصلت على بطارية نظام الدفاع الجوي الخارق وهو باراك MX خلال الصيف الماضي، فيما تبدي اهتماما واسعا للنظام الدفاع الجوي المتوسط رافائيل سبايدر، والذي سيمكن الرباط من حماية الجنوب الاستراتيجي من جميع التهديدات الجوية بما في ذلك الصواريخ البالستية التكتيكية. وبين المصدر سلف الذكر أن سنة 2023 عرفت ظهور أول الطائرات المسيرة الصينية من نوع وينغ لونغ 2 لتصبح ثالث محارب جوي في سماء المغرب إلى جانب طائرات بيركتار التركية وطائرات وين لونغ من الجيل الأول، مشيرا إلى أن الرباط بدأت مفاوضات الحصول على طائرات أكينجي التركية والتي صممت للهجمات العميقة خلف خطوط العدو مع حمل صواريخ كروز بمدى 280 كيلومتر.
ودائما في شق القدرات الجوية أبدأ التقرير الإسباني إعجابه بسلسلة التحديثات التي قام بها الجيش المغربي، لعل أهمها استقبال طائرة الهليكوبتر من صنف هاش 135 ام، والتي تخصص لتدريبات الطيارين مع مهام البحث والإنقاذ والنقل، مضيفا أن الحديث الأبرز هو طائرة الأباتشي الفتاكة التي بدأت عملية التصنيع رسميا داخل المغرب. وفي ميدان الفضاء أشار المصدر عينه إلى اختيار فريق معهد الفضاء الإسرائيلي لتوفير قمر صناعي لرصد يتوقع أن يحل محل القمر الصناعي محمد السادس الذي أطلق في عام 2017 وفي نهاية عمره التشغيلي في مهام التجسس. وكشف التقرير الإسباني أن المملكة بدأت التخطيط للحصول على نظام دفاعي صاروخي ساحلي في عام 2023، حيث يبدو أن الخيارات الإسرائيلية هي رافاييل وبلو سباي، بالإضافة إلى أنظمة سنغافورية وهي الأقرب للفوز بهذه الصفقة التاريخية. وخلص المصدر إلى التذكير بحصول الرباط على منحة من الولايات المتحدة قدرها 10 مليار دولار، بما في ذلك توفير 500 مركبة عسكرية في إطار برنامج السلع الدفاعية الفائضة، وهي المبادرة التي تأتي كجزء من جهود الولايات المتحدة لمواصلة دعم الدولة المغربية وتعزيز قدرتها الدفاعية وتحسين استجابتها لمواجهة التهديدات المحتملة. وبسبب الأحداث الأخيرة في الشرق الأوسط فإن المغرب أصبح مهددا بعدم وفاء إسرائيل بالتزاماتها تجاه الرباط، لكن يجب التأكيد أن تنويع الشركات العسكرية يجنب المغرب التأثير بوقف تصدير أسلحة إسرائيل، حيث وجدت تل أبيب نفسها مجبرة على وقف تصدير الأسلحة نحو الخارج، آخرها دبابة الميركافا القتالية التي ارتبط اسمها بالمغرب بها كثيرا، لكن ذلك يبقى بدون تأثير على الرباط التي اتخذت خطوات هامة في سياسة تنويع الشركاء العسكريين. وبالمناسبة المغرب يعتبر محظوظا لأنه لم يشتري الدبابات الإسرائيلية لأنها فشلت في مهامها أمام أبطال المقاومة الفلسطينية. ولعقود كان المغرب حبيس السوقين الأمريكي والفرنسي، ومع إعلان سياسة التحديث والتطوير في العتاد القتالي للقوات المسلحة الملكية، نجحت الرباط في الابتعاد عن التأثيرات للصراعات الدولية للقوى الكبرى على إمدادات السلاح. ومثال ذلك حرب روسيا وأوكرانيا، حيث عرفت وقتها وفي الفترات المقبلة صفقات تسليح من روسيا والصين وحتى من البرازيل. وتشكل حرب غزة أيضا مختبرا مهما لتقييم أداء السلاح العسكري الإسرائيلي الذي تبين وفق خبراء وتقارير متطابقة أنه سلاح عادي لا يستحق الترويج الكبير الذي عرفه طيلة السنوات ولا يستحق الأموال الطائلة. كما أن المملكة المغربية الشريفة إلى اليوم تعتبر استثناء في المنطقة والعالم في مسألة ضمان استقرارها رغم التحديات الأمنية الداخلية المستمرة منذ عقود. ففي محاولة جديدة من جبهة البوليزاريو لإثبات انتصاراتها وحالة الحرب الوهمية التي تدعيها في الصحراء المغربية منذ عودتها في نوفمبر من عام 2020 إلى ما أسمته بالكفاح المسلح، أكدت جبهة البوليزاريو الانفصالية على لسان أحد قياداتها العسكرية المسمى محمد أوليد الذي يحمل صفة عضو هيئة الأركان العامة في ميليشيا الكيان الوهمي أن حرب الاستنزاف التي يخوضها الجيش الصحراوي تأخذ منحنى تصاعدي وتحقق نتائج عسكرية مهمة جدا حسب ما أفادت به وسائل إعلام محسوبة على الجبهة. ولم يكتفي القيادي الانفصالي بمحاولة إثبات حالة غير موجودة أصلا وتنفيذ تقارير الأمين العام الأممي ومبعوثه الشخصي إلى الصحراء المغربية، بل ادعى أن الوضع على الأرض يشهد تطورا ميدانيا ممتازا لصالح البوليزاريو، مشيرا إلى أن الحرب التي تقودها ميليشياته أثرت بشكل كبير على معنويات القوات المسلحة الملكية وعلى الاقتصاد المغربي كذلك، وهو ما اعتبره متتبعون محاولة من الدعاية الانفصالية للتجاوز حالة الانكماش الدبلوماسي التي بات يعاني منها مشروعها ومحاولته اليائسة للحفاظ على مشروعية وجود هذا الكيان بالنظر إلى اقتناع أغلبية السكان في المخيمات أنفسهم بعدم الجدوى من استمرار وجوده ومصادرته لحقهم في العيش الكريم داخل أرض وطنهم. وبالتالي استمرار البوليزاريو في الترويج لوجود حالة حرب مفتوحة في الصحراء المغربية، تارة عبر البلاغات العسكرية الوهمية وتارة أخرى عبر التهديدات باستهداف التظاهرات والأحداث الرياضية،
التي تستضيفها الأقاليم الجنوبية، ما هو إلا محاولة من هذا الكيان الوهمي للحفاظ على استمرارية مشروعه ووجوده، خاصة في ظل توالي أزماتها الداخلية واقتناع أغلبية سكان المخيمات بأن الطرح الذي تتبناه الجبهة لم يعد يطرب أحدا في ظل التحولات والتغيرات الإقليمية والدولية التي بات معها المنتظم الدولي يسعى إلى تكريس سيادة الدول ووحدة أراضيها لمواجهة التحديات في إطار مشترك وليس تقسيم الدول. ذلك أن عددا من تجارب الانفصال باءت بالفشل الذريع، كما أن الجرائم الإرهابية التي تورطت فيها البوليزاريو سواء داخل المخيمات من خلال تجنيد الأطفال أو الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان داخل هذا المجال الجغرافي أو من خلال استهداف المدنيين العزل، باتت قيادات هذا الكيان مقتنعة معها بأن موضوع تصنيف هذا التنظيم ككيان إرهابي سيطرح بقوة خلال الفترة المقبلة، وبالتالي فهي تحاول إثبات حالة الحرب في المنطقة ولو باللجوء إلى اختلاق الأقصاف اليومية الوهمية وادعاء تحقيق انتصارات ميدانية لا وجود لها إلا في مخيلة قيادات الجبهة المزعومة. وللأسف الجزائر والمغرب في سباق تسليح محموم يعززها المصالح الداخلية للدولتين، والتي تؤدي لإنفاق مليارات الدولارات على شراء الأسلحة خاصة في الجزائر بدل صرف تلك الأموال على البنية التحتية والنهوض بالاقتصاد المغاربي. وأكررها، لن ترفع لبلدان المغاربية راية ما داموا غير موحدين كسوق استهلاكية موحد. لن تقوم لنا قائمة ما لم تتوحد جيوشنا في شكل جيش واحد، ولن نستطيع رفع رؤوسنا بين الأمم إلا إذا كانت لدينا عملة وطنية واحدة ولدينا وزارة خارجية واحدة ومشتركة، حتى لو بقينا دولا مقسمة، ولكن بتوحيد وزارات الداخلية والخارجية والدفاع وفتح حدود وسك عملة موحدة فإننا سنكون قوة يحسب لها ألف حساب في ظل وجود دول منقسمة جغرافيا. ولكن أكرر، فتح الحدود، العملة المشتركة، جيش واحد مشترك، وزارة خارجية مشتركة، كذلك يمكن أن نضيفها وزارة داخلية مشتركة وما إلى ذلك لتسهيل تنظيم المعاملات الأمنية داخليا. فهذا سيؤدي إلى قيام نهضة حقيقية في جنوب البحر الأبيض المتوسط وبزوغ قوة عالمية جديدة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.